السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم لمسات سعيدة الذهبية. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنقدم لكم ان شاء الله صابلي، واحد الحليوات مشكلين كيجيو ساهلين وزوينين تقدموهم هكا في المائدة ديالكم. دابا غنخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. اذا فنبداو على بركة الله. فبالنسبة للمقادير اللي غنحتاجوا لهذا الصابلي، عندنا اول حاجة 4 ديال البيضات اللي كنكونوا خرجناهم من قبل من الثلاجة، خليناهم على درجة حرارة المطبخ. عندنا 250 غرام ديال الزبده لينه حتى هي ما تكونش بارده، تكون مخرجه من قبل. وعندنا 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيسان السنيده، وقبيصه ديال الملحه، ونكهه ديال الناطه تقدروا تستعملوا تبدلوها بالنكهه ديال الليمون او نكهه الحامض حتى هي كتجي زوينه. وعندنا الدقيق اللي غنستعملوه ما بين 900 حتى الكيلو، على حساب الدقيق واش كيشرب او لا ما كيشربش. فهنا كناخذوا شي قصريه كنقطعوا فيها ديك الزبده اللي عندنا. انا خديت انايا الزبده النباتيه، استعملت الزبده اللذة. تقدروا ديروا ماماتي حتى هما بحال بحال. وإلا كنتو غديروا الزبده الحيوانيه فما ديروش معها 2 كيسان ديال الزيت، تكتفيو فقط بكاس او كاس الا ربع، حيت كتكون دهنيه بزاف. اما الزبده النباتيه فكتكون شويه ناشفه، خصنا نعاونوها بالزيت. صافي كنديرو هنايا السنيده مع ديك الزبده وكنبقاو كنخدموها بيدينا بحال هكا حتى كتميلونجي لينا مزيان، يعني حتى كترجع لينا بحال الشكل ديال البوماد. يعني كتخدم بزاف هاد المرحله هذه مهمه باش نصاوبوا الصابلي ويجينا مزيان. فإلا ما خدمناش مزيان الزبده مع السكر مع الزيت والبيض كيجينا الصابلي مكمش في الفران، يعني ملي كنقطعوه وكندخلوه يطيب كيتجمع لينا. ولكن الا خدمنا مزيان في هذه المرحله هذه فالصابلي ديالنا كيجي مزيان وموالم، يعني الشكل كيف ما كتقطعوه كيف ما كيبقى. اذا كنخدموا مزيان كما كتشوفوا ديك الزبده مع داك السكر مع داك الزيت حتى كيوليو لينا هكا. من بعد كنزيدوا له البيض ونزيدوا له النكهه ديال الناطه، وعاد من بعد كنبداو نضيفوا له في الدقيق بشويه بشويه. ضنف الدقيق كما قلت لكم ما بين 900 غرام حتى الكيلو. هذا الشيء انا اللي خدا ليا في هذه العجينه هذه، على حسب النوعيه ديال الدقيق واش كيشرب السوائل او ما كيشربهمش. وكنبقاو ندخلو في الدقيق بشويه بشويه، وحنا كنعجنوه غير بالاطراف ديال الاصابع ديالنا، يعني ما كنحاولوش ندلكو العجينه حيت الصابلي ما كيتدلكش، الصابلي فقط كيتجمع. يعني تحاولوا غير تجمعوه هكا بالاطراف الاصابع ديالكم صافي. وكتشوفوا كيف ما كنوريكم في الصوره، يعني ما كندلكوش، غير كنجمعو. هنا من بعد ما ساليت التجميع ديال العجينه ديالي صافي قطعته على 4 ديال الاشكال، وكل شكل غادي نجمعو في السلوفان، وغادي نديرو في الثلاجه ونخليه يرتاح لمده ديال ساعه، ومن بعد نخرجوه وديك الساعه نستعملوه به اي حاجه بغينا. فدابا غنبدا نصاوب في الاشكال ديالي. فانا بالنسبه للشكل الاول كناخذ الكره الاولى كنسرحها ما بين 2 ديال الميكات باش ما كيلصقش ليا على البوطاجي. صافي من بعد كنبدا نقطعها بهذا الموتيف هذا على شكل مستطيل، يعني ديروا اي شكل بغيتو. انا اختاريت هاد الاشكال درت على شكل مستطيل صافي. وكنبدا نستف فوق من الطاوه اللي كنكون ديجا درت ليها واحد بابي كويسون باش ما يلصقش ليا الصابلي في الطاوه، اولا غير دهنوها بشويه الزيت صافي. وكنستفو من بعد كندخلها كطيب، وكنكمل القرصه ديالي او الكره ديالي حتى كتسالي. ومن بعد كندوز الكره الثانيه وكنشكل منها هذا الشكل هذا اللي كيجي بحال هكا. وكذلك بالنسبه للعجين الثالث فانا قطعته بهذه القطاعه الدائريه اللي غادي ندير فوق منه هذا الفواكه الجافه المعسله. فبالنسبه لطريقه الطهي ديال هذا الصابلي فاحنا كنشعلوا الفران حتى كيسخن من قبل، وعاد كنخشيو فيه الطاوه اللي كتكون العافيه مهيله بزاف، يعني كيكون بعيد على العافيه. ومده الطهي تقريبا ما بين 5 حتى 10 دقائق، يعني كل واحد والفرن ديالو. وملي ديروا الطاوه في الفرن بطبيعه الحال بقاو منتبهين ليها باش ما تحرقش ليكم، فهو كيجي غزال بزاف. واللي عجبني في هاد المقادير ان الصابلي ديالو ما كيجيش مديفورمي، يعني كيف ما كتقطعوه بالقطاعه كيف ما كيبقى لكم الشكل كيف ما هو، يعني ماشي كيصغر.
وبالنسبه للطياب هانتوما كتشوفوا كيجينا مذهب الشكل ديالو وزوين، يعني محمر ومقرمش. اذا غنبدا بهذا الشكل الدائري، غادي نزينو بالفواكه المعسله. كما كتشوفوا هنا كناخذ واحد الكاسرونه كنقطع فيها شويه ديال الفواكه الجافه والفواكه المعسله اللي عندكم واللي بغيتو. فانا هنا قطعت الكركاع، درت اللوز، الزبيب، المشماش يابس، البرقوق حتى هو يابس، الجنجلان، يعني اي حاجه بغيتو، اي حاجه عندكم متوفره في الدار، غير شي شويه هكا من الحاجه، يعني على حسب الكميه اللي نتوما غتعمروا بها شحال ديال الصابلي عندكم. صافي ومن بعد كتخلطوها مع معلقه ديال الجليكوز، معلقه ديال العسل، ومعلقه ديال الناباج. اذا حتى كنخلطوه كامل كيولي عندنا هذا الخليط معلك بحال هكا. يعني اون فوا كنحطوه فوق من الصابلي فكيلصق لينا الراس، يعني ما كيحتاج نلصقوه بحتى شي حاجه، هو ديجا مع داك الجليكوز والعسل والناباج فالراسو كيلصق لينا. صافي كنكملوا بحال هكا هاد الصابلي حتى كنكملوا الكميه ديالنا كامله. من بعد كنحطوها فوق شي طاوه بحال هكا وكنستفوه، وكناخذوا كورني كندوبوا الشكلاط كحل او الشكلاط بيض. انا درت الشكلاط كحل وكنديرو اما في كورني او فقط في كيس بلاستيكي، كنديرو فيه واحد الثقب صغير بزاف ورقيق لتحت باش كيخرج لينا دوك الخطوط ديال الشكلاط يكونوا رقاقين. وهذا هو الشكل النهائي ديالو، كيجي زوين صراحه بزاف، عاطي المنظر هكا. ودابا غادي ندوزو ان شاء الله باش نحضروا الشكل الثاني. دابا بالنسبه للشكل الثاني او داك الموتيف اللي وريتكم مستطيل، فهذا هو الزواق اللي غادي ندير فوق منه. انا خديت هذا المول ديال السيليكون اللي فيه حتى هو هذا الشكل المستطيل، عمرته هنايا بشويه ديال الشكلاط، يعني درت غير تقريبا ملعقه صغيره او ما عمرش، يعني كديروا غير القاع ديال المول فقط، يعني ما كتعمروش، غير شي شويه. كيف ما كتشوفوا كنوريكم السمك ديال الشكل، يعني انا درت غير شي شويه في التحت ديالو. صافي وما حد الشكلاط كيكون باقي سخون كتثبتوا عليه هاد الفواكه الجافه، كديروا فيه الورد، الكركاع، اللوز، الزبيب، البرقوق كما قلت لكم، المشماش، يعني اي حاجه عندكم، اي حاجه بغيتو ديروها، لاكاجو تا هو الا عندكم، البيستاج، يعني تيبقى داكشي على حسب شنو متوفر عندكم وانتم شنو مشهيين فيه. اذا فمن بعد كنديرو في الثلاجه وكنخليه لمده ديال 4 ساعات هكاك حتى كيشد راسو. ومن بعد كنخرجو وكنديمو ليه نحيدو، وعاد كنبدا نلصق في الموتيف فوق من الشكل المستطيل. كيجي الاشكال بحال هكا، كيجيو صراحه زوينين وساهلين دغيا كيوجدوا، يعني ما كياخذوش الوقت بزاف. صافي كنحسبوا شحال من حبه عندنا ديال الصابلي وكنديروها بهاد لي موتيف هادو. اذا فانا كنستفو الصابلي ديالنا كامل فوق من البوطاجي او فوق من الطبله اللي غنخدموا فيها، وكنصايبوا ليه ديك التعليكه اللي غنلصقوا بها داك الموتيف ديال الشكلاط فوق منه. بالنسبه للتعليكه انا درت فيها هنايا معلقه ديال العسل ومعلقه ديال الجليكوز ونكهه ديال الكراميل. بالنسبه للنكهه تقدروا تستعملوا اي نكهه كتبغيو، نكهه الحامض ولا نكهه الفريز ولا اللي بغيتو. انا هنا درت نكهه ديال الكراميل باش تجيني مواتيه مع الشكلاط، وكذلك عطاتني واحد النكهه زوينه وواحد التعليكه زوينه في الصابلي. ملي كنجيو هكا كنعضوه كيجي كيتجبد، يعني كتجي فيه واحد النسمه زوينه. اذا هذا هو الشكل ديالو. دابا غندوز للشكل الثالث. بالنسبه للشكل الثالث كناخذوا دوك المول ديال الشكلاط اللي كيتباعوا لينا ب5 دراهم عند السيد اللي كيبيع لوازم ديال الحلويات. كنعمروا الموتيف ديالنا بالشكلاط كحل كما كتشوفوا، وكنديروه في الثلاجه واحد 5 دقائق او 10 دقائق دغيا كيجمع راسو، ومن بعد كنحيدوه بكل سهوله. دابا بالنسبه للتعليكه اللي غادي نستعمل هاد الصابلي هذا، فدرت نفس التعليكه غير انا بدلت عوض ما ندير القهوه درت فيه لاغون ديال الفريز. فبالنسبه للكميه ديال التعليكه فانتم اللي كتحكموا فيها، تقدروا ديروا 2 معالق من كل حاجه،
يعني 2 معالق من العسل، 2 معالق من الجليكوز، يعني على حسب الكميه ديال الصابلي اللي نتوما غادي تلصقوا به. فانا بالنسبه لي هنا فكفاتني هاد المعلقه ديال العسل ومعلقه الجليكوز. الا ما قداتكمش تقدروا تزيدوا ديك الساعه. فانا هنا استعملت غير 3 ديال الاشكال او 3 ديال العجينه ديال الصابلي. بالنسبه للشكل الرابع ما خدمتش به، خليته من بعد، ودرت غير هاد الاشكال كما كتشوفوا. صافي كنبداو كنحطوا شويه ديال الجليكوز والعسل وكنلصقوا هكا بداك الموتيف ديال الشوكولات، ومن بعد كنديروا حتى في الجنيبات ديال داك الصابلي هكا واحد شويه ديال داك العسل صافي. وكنبداو كنلصقوه بالخشخاش. بغيتو ديروا الكونكاسي، اللوز كونكاسي ولا كاوكاو كونكاسي. انا هنا درتو غير تزيين سامبل وخفيف بزاف وبسيط، يعني فقط لصقت ليه الشكلاطه ودرت له في الجنيبات ديالو هكا الخشخاش صافي. وكنكمل هكا حتى كنسالي الكميه كامله اللي عندنا وقدمته بصحه وراحه. اذا فمن بعد ما ساليت الاشكال ديالي بثلاثه، فانا زينتهم هنا في هذا البلاطو، ودرت معاهم كذلك ديك الحليوه اللي سبق ليا وحضرتها لكم في القناه، اللي كتجي اقتصاديه وفقط بربع كيلو ديال الكاوكاو. تقدروا تلقاوها في صندوق الوصف وتشوفوا الفيديو ديالها. فكنقول لكم شكرا بزاف على المتابعه والى اللقاء.